السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة ان شاء الله عن موتور الوحدة الخارجية لجهاز التكييف وايه حكايته معانا. يعني اكترية المشاكل بتظهر من موتور الوحدة الخارجية، وهو السبب الرئيسي لان يخلي الكمبرسور يسخن ويفصل اوفرلود بسبب ان هو ما بيكثفش الغاز وبيعمل حمل زائد على الضاغط. طيب انا اصلحها يا باشمهندس ولا اغير واجيب واحد جديد؟ انا اقول لحضرتك حاجه. هو اعطاله عطلين، عطل كهربائي وعطل ميكانيكي. تاني، عطل كهربائي وعطل ميكانيكي. طيب انا عشان اعرف ان هو عطل كهربائي وعطل ميكانيكي بسهوله جدا بطريقه ظاهريه من غير ما افتحه هعرف. اول حاجه انا بس هنتكلم في الفيديو ده ازاي نصلح العطل الميكانيكي وليس الكهربائي. ان هو لو عطل كهربائي حضرتك مش هينفع ان انت تصلحه، ان هو ما بيتلفش، لو اتلف طبعا مش هيرجع زي الاول، وتكلفة اللف لا، انا اشتري واحد جديد بيبقى افضل ليا. بالنسبة للعطل الميكانيكي في اجزاء هتتغير زي البلية، ممكن اوريها لحضرتك. طيب الاول تعال نمسك الموتور الاولاني كده. لو انا عملت كده الموتور اهوت بيتحرك معايا بسهولة ولكن تقيل شوية. ده يعنيني ان هو ممكن تكون البلية تحت خشنة او عايزة تتغير، بس برضو محكمش الا ما اشوف الكهرباء. طب انا هعرف عطل ميكانيكي ولا كهربائي دلوقتي؟ هقول لك ازاي. هنا هتلاقي الاكس ده تقيل جدا جدا جدا، وده بيقول لي ان هو خلاص كده دي البليه اللي جوه فركت او قفشه، فاحتمال يكون الملف الكهربائي سليم. طيب وليكن انا بقى عايز اعرف عطل كهربائي ولا ميكانيكي، هعمل اللي انا هقول لك عليه ده بالظبط. تعالى مثلا نبدا في الموتور ده. تعالى نمسك الاطراف بتاعته كده بمنتهى السهوله. طبعا موتور جهاز يونيون اير 1.5 حصان، فاحنا عارفين الاطراف بتاعته الراننج والستارت والكومن فين. ولكن خليني انا طلعت على موتور تاني وليكن الاطراف بتاعته انا مش عارفها هي فين او الالوان بتاعتها، فهقول لك تعمل بالظبط قيس الملفات بتاعته ازاي تعرف ان الكهرباء جوه سليمه، الملف سليم. اذا هبدا ان انا اغير الاجزاء الميكانيكيه اللي جوه. طيب لقيت هنا المقاسات الكهرباء عندي مختلفه او فيها حاجه غلط، خلاص انا ارمي الموتور ده على طول، ملوش اي استخدام. طيب طبعا في يونيون اير او في اي موتور بيبقى معايا 4 طرف. الطرف تملي اللي هو الاصفر في الاخضر ده مالكش دعوه بيه، ده اللي هو الارضي بعمله كده كاني ما شفتوش. هيبتدئ معايا 3 اطراف اهمت، الطرف الرصاصي ده، الرمادي، الطرف الاسود، والطرف الاحمر. طبعا هنا هو محدد لي اوريدي ان الشوكه دي هي الكهرباء. اذا انا عايز اعرف الراننج والستارت هنا فين، ولا ما يهمنيش هنا الراننج والستارت فين، عشان انت لو ركبتهم في التكييف بالعكس مفيش اي مشكله. هتلاقي المروحه مش شغاله بتدفع الهواء، هتروح تقلب هنا ما بيبصش. هنا ملفات التقويم قد ملفات التشغيل، يعني ممكن يشتغل الاتجاه ده وممكن يشتغل الاتجاه ده ملايين السنين وما يحصلوش حاجه. ملفات التقويم قد ملفات التشغيل عكس الكمبرسور. اذا يبقى انا ما يهمنيش فين الرانجل ستارت، ولكن يهمني المقاسات الوقت. طيب اجي عندي جهاز الافوميتر بتاعي الوقت اهو، وابدا ان انا افتحه واجيب علامه البزر. امسك المجسين بتوعي كده يا شباب بيصفروا. اجي امسك اول اتنين، يعني امسك اول اتنين كده واقيسهم عشان اعرف بقى ده سليم كهرباء ولا لا. اعمل كده، ادي اول فرده وادي تاني فرده، قاست معايا كام؟ 248. امسك ورقه وقلم كده صغيرين كده اهو، 248 اللي هم مين؟ رمادي واحمر. طيب اشيل الرمادي كده واخليني لسه مع الاحمر، واللي هي فيها الشوكه دي اللي هي السوداء اللي انا عارف ان هي كومن، بس انا ما اعرفش الوقت ده، خليها مقطوعه او خليها ان هي مجهوله. اعمل كده 100 و 130. ثبتت 130. ادي 130. تمام كده يا شباب. طب خلاص اسيب بقى الحمرا ديت بقى اللي انا كنت قستها، ويبقى فاضل دي مع الاسود. 117. 117 ادي 117. طيب تعالوا كده ملاحظين حاجه يا شباب، 248 130 و117. تعال اجمع كده
اللي هم القيمتين القليلين، ادي 200 30 40 7. اذا حققت الرقم الاكبر اللي هو 248 هنا 247 هي يعني كده الملف الكهربائي سليم. ادي الملف الكهربائي سليم. طب انا هندسه بقى بالمره، يلا حته كمان عايز احدد الراننج والستارت. ده القيمتين دول مجموع الكومن دول، زي ما علمتك تقيس الكمبرسور هي اي ملفات وتقويم هي يعني مجموع ده. لما قست الاتنين دول ادوني الرقم الكبير ده، يبقى المقابل بتاعهم يبقى ده فردة الكهرباء، ده الفازة. ولما قست ده وده اداني 117 اللي هو ستارت، يبقى الرمادي ستارت. لما قست ده الاسود مع الاحمر اداني 130، يبقى الاحمر رن. يبقى انا خلاص كده حتى كمان حددت الستارت، عشان لو انت كمان بالمره عايز تحدد فردة الستارت اللي هي لوحدها على الكباستر هي ديت. ودي الفردتين الكهرباء، واحده واخده فردة الكهرباء والتانيه الاشاره او فردة الفازه، نيوترال فازه او فازه نيوترال مش هتفرق، اهم حاجه الفردتين الكهرباء. عرفت ان حضرتك ان دول كده الاتنين اللي على الكباستر، سواء انت بقى قلبتهم كده ولقيت دفعه المروحه بالعكس قلبتهم كده عدلت دفعه المروحه، مفيش اي خطوره على فكره في قلب اتجاه المروحه. طيب يبقى انا كده حددت العطل الاولاني اللي هو الكهرباء سليم. ليه؟ المقاسات والارقام ما بتكذبش، الافوميتر زي ما بقول لك القطنه ما بتكذبش، الافوميتر ما بيكذبش. ادي الفازه نيوترال الستارت والارقام سليمه عندي. اذا الموتور الاولاني ده مشكلته الملف الكهربائي سليم. طب ارميه؟ لا، بص الحته دي بقى هندسه اللي اقول لك عليها خليها عندك في الورشه. هتلف الايام، ده كان بيحصل معايا. هيجي لك موتور البلي بتاعه 100 100 والميكانيكا 100 100 والاكس 100 100 والملف الكهربائي هو اللي فيه مشكله. اشيل الملف، اشيلها كده واغير الملف الكهربائي اللي هو السليم عندي واركب الموتور وهيشتغل ومفيش اي مشكله 100 100. طيب اروح اكشف بقى على الجزء الميكانيكي كده، خلاص الف كده الكابل بتاعي ده كده واقول له شكرا انت الكهرباء جوه الملف سليم وزي الفل. هصلح بقى فيك الجزء الميكانيكي وهقول لك تعمل ايه. شباب افتح الموتور ده ازاي؟ الموتور دوت يا شباب بمنتهى السهوله بيتفتح. ادي المسامير من ورا، وادي الصاموله دي بتبقى بيبقى 8، يعني مجرد ما انت عملت كده وبتلف هتلف معاك. كم مسمار؟ ادي 1 2 3 4. بس قبل ما تفك في حاجه هقول لك عليها تعملها علشان لما تيجي تقفل العلبه دي تقفل معاك بمنتهى السهوله. شايف ادي فتحه الكهرباء او الطلوع بتبقى مقابله معاك لفتحه اللي هي ان انت بتبص بتشوف الملف ايه. ادي الموتور التاني برضو ادي الفتحه اهي مقابله لخروج الاسلاك، علشان لما تيجي تنزل العلبه الجزء اللي فوق ما ترحلش منك كده ولا كده ولا تعلم ولا تعمل اي حاجه. اهي شايف ادي خروج الاسلاك وادي الفتحه، ادي الموتور اللي هنفتحه دلوقتي ادي خروج الاسلاك وادي الفتحه. طيب بفك بقى الارضي ده وافك بمنتهى السهوله، عشان احنا طول الفيديو هنفك واحد بس قدامكم والباقي هنفكه. يا دوبك انت حضرتك هتفك الصاموله دي كده بمنتهى السهوله. بسم الله الرحمن الرحيم اهوت. بثبت كده وابتدي ان انا افك المسمار ورا. طبعا ده ما اتفكش قبل كده اهو اتفك اهو، هتلاقيه بتاع بلده يعني. ادي اول مسمار وهنفك الباقي بنفس الطريقه اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اول مسمار بنفكه مع بعض، ادي اول واحد اهو. هتلاقي بقى بعد ما تفك المسمار ده كده اهو هتلاقي في ورده صغيره كده، اعرف ان هي تملي من ناحيه الاكس، ما تحطهاش من هنا، يعني ما تحطهاش من ناحيه الراس. يعني انت لما هتنزل المسمار ده تاني كده الورده الصغيره ديت اللي انا ماسكها دي بتبقى تحت الصاموله على طول. طيب ادي اول مسمار. هنفك المسامير التانيه وده بتاع الارض هيتفك ويتركب برده بمنتهى السهوله. هنفك الموتور مع بعض وهنشوف هنكمل ازاي. انا فكيت اهوت الثلاث مسامير وكل مسمار رحت انا حاطط الورده بتاعته والصاموله، علشان ده الورده دي لو وقعت يعني دقيقه جدا ان احنا مش هنقدر نشوفها اهمت. ادي 3 1 2 3 والرابع اللي هو بتاع الارض فكيته. باجي كده حضرتك باي مفك وابتدي ان انا من السن ده كده ارفع واحده واحده
طبعا انا كنت فكيتها يعني قبل التصوير على اساس ان هي ما تاخدش وقت معايا. انت بمنتهى السهوله اي مفك كده وبتخبط عليه خبطه من هنا وبتروح الناحيه التانيه وبتخبط. مجرد ما انت بترفع كده هي بتترفع معاك بمنتهى السهوله اهيت. يعني انا رفعت كده مثلا اهو، كل ما ارفع كده ادي مفك تاني بعمل كده اهو، وتلاقي الكاب اللي قدام ده او الحله اللي هي الاولانيه طلعت معاك. طبعا انا اتفقت ان الخرم دوت او الفتحه ديت قدام المكان اللي طالع منه، علشان حضرتك لما تيجي تركبها كده او كده فادي الشكل اللي قدامنا. خلاص انا اتاكدت مليون في الميه ان الملف الكهربائي عندي سليم وقايس معايا. يبقى معنى كده في مشكله عندي في الجزء ده اللي هو بتاع الاكس او البليه. طب ايه الاعطال بتاعته دايما فين؟ دايما في البليه ديت والبليه اللي تحت. حضرتك تقدر تفور البليه ديت، يعني انت بتشد البتاع دي كده اهي، اهي طلعت معايا بسم الله الرحمن الرحيم اهي. هتلاقي كمان تحت هنا زي ورده كبيره كده محطوطه، حضرتك خلي بالك منها برضو اهيت. الورده ديت حضرتك ما تشيلهاش، بتخليها برضو مكانها زي ما هي كده. كل اللي انت بتعمله بتروح تغير تفور البليه دي. هي البليه اللي تحت كويسه على فكره، يعني بصوا يا شباب ادي البليه اللي تحت وادي البليه اللي فوق. لا بص البليه اللي فوق اهي المفروض تلمس البليه كده تلف زي ما احنا شايفين اهي، تمشي لوحديها دي. بص يا شباب هي دي اللي عامله كل ده. طبعا احنا شايفين الرواسب بقى والحاجات اللي جوه ديت والاتربه، الحاجات دي بتخش بتعمل الكلام ده. طيب افور دي ازاي واروح اجيب مكانها؟ بس انا طبعا الفيديو ده عملته بناء على طلب يعني كذا متابع يقول لي بعد اذن حضرتك انا عايز اعرف اغير البليه اللي جوه دي ازاي، او اكشف على الموتور كهربائيا وميكانيكيا، وعايز اعرف ايه حكايته يعني عشان مغلبنا. انا بقى يا جماعه الصراحه انا بجيب موتور جديد وبريح دماغي وبركبه، لاني انا مش ضامن البلي اللي في السوق معظمه بلي صيني رديء جدا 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 فوق ما تتخيل. فانت لو حضرتك متاح ان جنبك بتاع بلي رمان، بلي راجل محترم وبيجيب بلي اصلي اللي هو الكوري او الياباني او الهندي الاصلي، لا مفيش اي مشكله، غير البليتين. البليه دي بتتفور يا شباب، احنا بنطلعها كده وبنركب البليه التانية وبنفور البليه دي وبنركب بالمره بقى. طيب افور البليه دي ازاي؟ والله يا شباب انا بفورها بالطريقه ديت. يعني انا كنت على طول زمان جايب الكلابه كده وعامل كده تحتيها كده، وابتدي ان انا اخبط كده علشان تنزل معايا، هلاقيها ابتدت تطلع، واعمل كده اهو مره يمين ومره شمال وبالراحه معاها خالص لحد ما بتطلع. يعني ادي مره كده وبعمل كده علشان اطلعها واحده واحده. او جنبك خراط بقى عايز تطلعها انت بمنتهى السهوله مفيش مشكله. وبعد ما بعمل بالكلابه بالطريقه دي بروح اجيب القصافه وبعمل كده وبضغط لفوق. يعني دي الطريقه اللي انا كنت بعمل بيها على طول اهي. ابتدي ان انا اضرب بقى بالراحه كده عليها اهي، بتطلع معايا اهي يا شباب، طلعت من مكانها اهي واحده واحده. هي بتبقى قفشه بس اهم حاجه الاكس بتاعها ما يبقاش متاكل اهي. خلاص طلعت اهي يا شباب بسم الله الرحمن الرحيم. واحده كمان الناحيه دي، ما تضربش من جنب واحد، الجنب ده شويه الجنب ده شويه كده يعني اهي. قفشه بطريقه بس هتطلع يعني، حتى احنا لما خبطنا عليها فكت شويه بس برضه لازم تتغير. يعني في ناس تقول لك انا بحطها في جاز، يعني انا افور اللي جواها ده جاز واركبها. يا عم انت فكيت غير بالمره بقى. يعني هي البليه كلها على بعضها بكام؟ بليه رخيصه يعني مش غاليه. اطلعي بقى بسم الله الرحمن الرحيم. حبيت ان انا واحده واحده معاكم عشان اوريك تطلع ازاي. خلاص هي في المراحل الاخيره هي طلعت ثابت الاكس بتاعها اهي. ظهر الكلابه كده بقى، اجيب الكلابه تاني كده يا شباب. معلش احنا ايه طولنا عليكم في دي، ولكن عشان اوريك ممكن تطلع بمنتهى السهوله، مش بتبقى حضرتك محتاج خراط. طيب اعمل كده اهو بسم الله الرحمن الرحيم. بليه يا جماعه قفشه بطريقه طلعت خلاص.
ادي البليه اللي محيره. ثواني. الاخت عذبتنا بقى ان احنا نطلعها، هي طلعت اهيت. طبعا دي التيله بتاعتها بتركب في الاكس ده في الجنب ده كده، علشان اهي مكان الاكس اهو هتلاقيه نازل كده اهو، يعني هتلاقيه زي مشقوق كده ادي اهو مفتوح كده، حضرتك تقدر ان انت تنزل التيله. طيب البيله زي ما انا شايف كده تقيله ازاي يا شباب، بصوا. راح اجيب بقى نفس المقاس البليه ديت وافور اللي تحت برضو بنفس الطريقه، وابتدي ان انا اغير البليتين، ادي البليه الاولى والبليه الثانيه وانزلها. طيب انا قبل ما اغير البليه دي اروح عند الاكس بتاعي هنا واشوف الاكس بتاعي ده مكانه ايه اخباره. تعالى كده عند الاكس ده يا احمد، مفيهوش عضعضه، لا الاكس ده كده تمام يا شباب، مفيهوش اي مشكله. لو الاكس ده فيه عضعضه اعرف ان البليه مهما تغير البليه هتروح وتيجي معاك وهتعمل بوش، فلازم الاكس ده تكشف عليه الاول برضو وتشوفه. يبقى انا بروح اغير البليه واجي اشحط البليه التانيه. طب لما اجي اشحطها بقى اركبها برضو دق كده يا باشمهندس؟ بس بقى بالراحه واحده واحده، ادي البليه كأن البليه الجديده، افضل معاها واحده واحده. ويا ريت حضرتك تحط كده القصافه وتخبط على القصافه من هنا كده علشان تنزل بيها واحده واحده اهو كده كده، مره هنا ومره هنا اهي زي كده بالظبط. الموضوع عايز صبر اهي، بتنزل كده اهو خبطه كده خبطه كده لحد ما تنزل وتقعد على التيله ديت. التيله ديت انا بنزلها مكانها اللي طلعت معايا، ادي التيله اهي نزلت مكانها، فبنزل عليها البليه اركبها واشغل الجهاز بتاعي. طيب احط انا بقى حته شحم بعد ما اغير البليتين، وحته شحم هنا وحته شحم هنا، وابتدي اتوكل على الله. طيب خلاص كده يا شباب. ده بنفترض بقى انا خلاص لقيت الاكس ده متعضعض، يعني انا طلعت البليه دي كده ولقيت الاكل هنا متاكل، لا كده خلاص كل سنه وانت طيب. مش هينفع ان انت تغير لها انت هتجيب اكس بقى جديد ولا هتعمل ايه؟ لا نجيب موتور جديد ونريح دماغنا. طيب انا استفدت بقى بالجزء الكهربائي ده ازاي لو انا ما ينفعش ان انا اغير الجزء الميكانيكي بسبب ان الاكس ده متاكل او متعضعض؟ يا شباب خلاص انا اتاكدت ان انا بقى عندي عضعضه هنا في الاكس ده ومش هينفع ان انا اغير البليه، مهما اجيب بليه هتعمل معايا بوش. استفاد بالموتور ده ازاي؟ ارمي ده كده خلاص ملهوش اي لازمه. استفاد معايا بالجزء الكهربائي، ان الجزء الكهربائي الملف سليم مرموهوش حرام. استنى بقى لما يجيلي موتور نفس الموديل نفس الشكل، يعني نفس العلبه ديت والساق، وده بيبقى كتير جدا شبه بعض، يعني بنسبه 90% 80% هتجيلك يعني ما تقلقش. وابتدي ان انا استفاد بالجزء الكهربائي دوت، اروح اشوف موتور الجزء الميكانيكي ده سليم، البليتين والاكس وكل حاجه مفيش اي مشكله، ولكن الجزء الكهربائي هو اللي قاطع معايا. هشيل بس ديت كده واغير المكان ده في الجزء الكهربائي الجديد واركب الموتور بتاعي هيشتغل. طيب حبينا نوضح بقى الاعضاء الكهربائيه والميكانيكيه. ادي البليه اللي تحت اهي سليمه زي ما احنا توقعنا اهي، الموتور ما وقفش. هو الموتور بيوقف لما بتركب البليه الخشنه اللي احنا شايفينها ديت، هو ده اللي بيعمل كده، لكن الموتور اهو سليم وزي الفل. يعني الموتور ده مجرد ما انا هغير له البليه ديت اللي فوق دي هيرجع يشتغل ومش هيقف وهيبقى زي الفل. شباب نسينا نقول ان في مواتير ما بتبقاش على بلي رمان، يعني بتبقى نظام جلبة، يعني تلاقي هنا المكان ده كده جلبة، فطبعا ما بيتصلحش كده خلاص. تقدر بقى ترميها وتستفاد بالجزء الكهربائي ده لما يجي لك موتور تاني الجلبة بتاعته سليمة والجزء الكهربائي هو اللي فيه مشكلة، تقدر ان انت تغير. ولكن اللي على بلي رمان زي ده كده هو اللي بيتغير. طيب في واحد يقول لي هو مقاس البلي الرمان ده كام؟ مقاس البلي الرمان دوت بيبقى 608، يعني هو مكتوب عليها 608. تقدر تروح لبتاع البلي الرمان اقرب واحد ليك تقول له انا عايز مقاس، تاخدها معاك وعايز مقاس البليه دي بالظبط، مكتوب عليها 608. كهربائي وازاي، وممكن استفاد بالجزء الميكانيكي ده ازاي لو انا لقيت ده اللي بايظ وده اللي بايظ، ممكن استخدم ده في موتور تاني وممكن استخدم ده في موتور تاني، وممكن اصلح ده، وايه الحاجات اللي هتخليني ما اصلحهاش، وايه الحاجات اللي هتخليني ان انا ارمي الجزء ده لو الملفات قطع. يا رب من استفدنا جميعا وقدرنا ان احنا ما نطولش عليكم وقدرنا ان احنا نستفاد جميعا. شكرا.